تخيل معايا المشهد ده. بتبص في حسابك في البنك، والأول مرة يمكن من فترة طويلة بتلاقي فيه فلوس فاضلة بعد ما سددت كل الفواتير والالتزامات. عارف إن ده ممكن يبان كأنه حلم، بس ركز معايا. هنا في اللحظة دي بالذات بتقف عند مفترق طرق. قرار واحد حرفيا ممكن يحدد شكل مستقبلك المالي كله. قرار الفرق فيه ممكن يكون مئات الآلاف ويمكن ملايين. والمشكلة الأكبر بقى في إيه؟ إن الاعتماد على الإحساس في قرار زي ده عامل بالظبط زي ما تكون بترمي عملة عشان تقرر. في الشرح ده هنديلك إطار واضح يخلي القرار ده محسوب ومبني على منطق. طيب يلا بينا ندخل في الجد على طول ونكشف الحقيقة اللي كتير مننا بيغفل عنها بخصوص فكرة سداد الديون. بص، الفكرة بسيطة ومباشرة جدا. لما بتسدد قرض فايدته 20%، انت كده كأنك بالظبط عملت استثمار رجع لك 20% ربح مضمون. مفيش في الدنيا حاجة مضمونة كده. سؤال سريع، حد فيكم فكر فيها بالطريقة دي قبل كده؟ وهنا بقى بيبدأ الصراع الحقيقي. سوق الأسهم على المدى الطويل بيعمل في المتوسط حوالي 10% في السنة. طيب قبل ما نكمل، أنا عايز أعرف رأيكم بسرعة. أنتوا بتميلوا أكتر لفريق سداد الديون ولا فريق الاستثمار؟ اكتبوا لي اختياركم في الكومنتات حالا. ولو الفكرة دي بدأت تنور عندكم، ما تنسوش تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة عشان اللي جاي لسه أهم. أهو ده بقى هو السؤال المليوني حرفياً. على الورق الأرقام بتقول إن الاستثمار يكسب، لكن الواقع لا، الواقع أعقد من كده بكتير بسبب كلمة واحدة: المخاطرة. كفاية نظريات بقى، وتعالوا نشوف مثال حقيقي بالأرقام عشان نفهم إزاي الموضوع ده بيمشي على أرض الواقع. السيناريو كالآتي: شخص عنده قرض عقاري وكل شهر بيتوفر معاه 1000 جنيه زيادة. قدامه طريق من اتنين، يا إما يستخدمهم عشان يسدد القرض أسرع أو يستثمرهم من أول يوم. تمام، يبقى هم دول السكتين اللي ملهمش تالت. يا ترى أنهي طريق فيهم هيوصلوا لثروة أكبر في النهاية؟ النتيجة هنا ممكن تفاجئك. لو اختار انه يسدد الدين الاول، هيخلص القرض في 11 سنة بس بدل 20، ويوفر على نفسه حوالي 100,000 جنيه فوائد. وبعد ما يخلص، لما يبتدي يستثمر بكل قوته، ثروته الإجمالية هتوصل حوالي 1,000,000 جنيه. رقم ممتاز طبعا، بس استنى بقى شوف المفاجأة التانية. وهنا بقى الصدمة الحقيقية. لو كان استثمر ال1000 جنيه دي من أول يوم وهو لسه بيسدد القسط العادي بتاع القرض، صافي ثروته بعد ال20 سنة هيعدي 1,800,000 جنيه. شايفين الفرق؟ فرق مرعب. لما نحط السيناريوهين جنب بعض، الفرق الضخم ده مش معناه إن سداد الدين قرار غلط، لا خالص، بس معناه إن الأرقام لوحدها مش كل حاجة، وإن المعادلة فيها أبعاد تانية. ولو التحليل ده بدأ يغير طريقة تفكيركم، يبقى لازم حالا تدعمونا بلايك وتشتركوا في القناة وتكتبوا في الكومنتات الجملة دي: رياضيات مش إحساس. نيجي بقى لأهم نقطة في الموضوع كله، الحتة اللي بتفرق فعلا في القرار. مش كل الديون اتخلقت زي بعض. الفرق واضح زي الشمس. الديون اللي فايدتها عالية زي الكريدت كارد والقروض الاستهلاكية دي مش بتتسدد، دي بتتهاجم. لازم تخلص عليها فوراً وبكل قوتك. ليه؟ عشان ببساطة مفيش استثمار في الكون هيضمن لك عائد أعلى من فايدة 25 أو 30%. دي معركة خسرانة من قبل ما تبدأ. وهنا بقى في فكرة ذكية جدا لازم نستوعبها. مع ديون قليلة الفايدة، التضخم بيشتغل معاك ولمصلحتك. انت بتسدد القرض ده بفلوس قيمتها بتقل مع مرور الوقت، في حين ان استثماراتك المفروض قيمتها بتزيد. لعبة ذكية جدا. الأرقام والمعادلات دي كلها كوم، والعامل النفسي بتاع كل واحد فينا كوم تاني خالص، ويمكن يكون أهم. مفيش هنا صح وغلط، الاتنين صح. الأهم هو إنك تختار الاستراتيجية اللي تريحك وتعرف تلتزم بيها، خصوصاً في الأوقات الصعبة. يا ترى أنت أنهي نوع فيهم؟ قوليلي في الكومنتات. وهنا لازم أحذر من أكبر غلطة، أكبر فخ ممكن نقع فيه، إننا نفضل نغير استراتيجيتنا كل شوية. السوق طالع يلا نستثمر، السوق نازل لا نسدد ديون أحسن. بالطريقة دي أنت بتخسر من الناحيتين وبتشتري غالي وتبيع رخيص. طيب إيه الحل الذكي؟ الحل اللي يريح نفسيتك وفي نفس الوقت يكبر فلوسك. اعمل الاتنين. قسم المبلغ الزيادة بالنص، نص يروح لسداد الديون والنص التاني يروح للاستثمار. ممكن رياضيا ما يكونش الحل الأمثل، بس نفسيا هو الأفضل والأكثر استدامة لناس كتير. واللي وصل معايا لحد هنا في الشرح يبقى بجد شخص جاد وعايز يغير مستقبله المالي. عشان كده عايز أشوفكم كلكم دلوقتي بتدوسوا لايك وتشتركوا في القناة فورا وتكتبوا في الكومنتات: هبدأ أتحكم في فلوسي. قبل ما تعمل أي حاجة من كل اللي قلناه ده، في خطوة واحدة لازم تتعمل الأول. الخطوة دي هي أساس البيت كله اللي بنبنيه. الأولوية المطلقة قبل أي قرار تاني هي بناء صندوق طوارئ. من غير الأساس ده، أي خطة مالية بتكون هشة
وممكن تنهار مع أول مشكلة. الصندوق ده هو شبكة الأمان بتاعتك، هو اللي هيحميك لو حصل أي ظرف طارئ، زي إن العربية تعطل فجأة أو تحتاج مصاريف طبية غير متوقعة. من غيره أي مشكلة صغيرة هترجعك تاني لنقطة الصفر وتخليك تستلف من جديد. يبقى دي الخلاصة والإطار النهائي اللي تمشي عليه. مفيش إجابة واحدة صح لكل الناس، لكن في ترتيب منطقي وواضح للخطوات. ولو الشرح ده حسيت إن ممكن يفرق مع حد تعرفه، ابعتوله حالا، ممكن بجد تكون سبب في إنه ياخد قرار صح يوفر عليه آلاف. في النهاية أكبر غلطة مالية ممكن تعملها هي إنك تفضل مستني اللحظة المثالية. اللحظة دي عمرها ما هتيجي. العدو الحقيقي هو الشلل الناتج عن كتر التحليل والتفكير. عدم اتخاذ أي قرار هو في حد ذاته أسوأ قرار. المهم تبدأ، حتى لو بخطوة صغيرة جدا، بس تبدأ النهاردة. وعايز أعرف منكم كلكم في الكومنتات دلوقتي، انتوا في أنهي مرحلة؟ بتسددوا ديون؟ بتستثمروا؟ ولا ماشيين على الحل الذكي وبتعملوا الاتنين؟